يامي على البنة، ساندويتش شاورما توا ونودكم ولا نشهيكم. Coucou mes chéries، مرحبا بكم على chaîne YouTube نتاعي. اليوم جبت لكم recette بنينه ياسر، surtout سهلة ياسر. اول حاجة باش نستحقوا فخاذ الدجاج، فخاذ الدجاج ال partie الفوقانيه نتاع الساق مش اللوطانيه، donc الفخاذ ونحبهم بلاش عظم وبلاش جلده. Bon، انا je préfère بلاش جلده، اما هما راهم اللي يبيعوا الشاورما يخليو جلده، هاكا نتوما كان عندكم الاختيار. فوق هذاك باش نعصر نص قارصه، كيما شفتوا القارصه نتاعي فيها برشا jus، انتوما قراو حسابكم، كان عندكم قارصه صغيرونه اعصروها الكل. حطيت ال zeste نتاع القارصه، 4 سنينات ثوم كما شفتوا عصرتهم، مغرفه ونص كبيرة نتاع فيح شاورما، وكان ما عندكمش مش مشكل، راني تو نكتب لكم كيفاش تعملوا وحدكم. مغرفه صغيرة ملح، والملح بالطبيعة هذاك حسب الرغبه، مغرفه صغيرة هريسه عربي، مغرفه صغيرة طماطم concentrée، وماذا بيا طماطم تكون de bonne qualité ما تبداش قارصه. عليها 4 مغارف كبار yaourt nature، ماذا بيا يكون كامل الدسم. ركزوا معايا، nature، ما نحبش فيه سكر وما نحبش فيه بارفان، ما نحبوش يبدا vanille ولا fraise ولا حاجة هكا، متفاهمين؟ OK، توا ندخلوا عليه بيدياتنا وندخلوا الفاح الكل فك دجاج مليح مليح، نغطيوه. ماذا بيا تخليوه في الفريجيدير ليلة كاملة باش من غدوه طيبوه. كان ما عندكمش وقت، اقل حاجة ماذا بيا سويعتين من زمان يبدا في الفريجيدير. تو هوني نحب نوريكم كيفاش تقصوا البصله. باش نستحقوا بصله كامله، ما يقلقنيش حمراء، بيضة، صفراء، اللي هي، المهم تقصوا الجناب de façon ينجموا يقفوا من بعد، باش تفهموني من بعد، ونجيو نقصوها في الوسط. ريتوها كيفاش؟ تو باش نستعمل البلاتو هذايا نتاع شاورما، ماهوش لازم راه. اذا كان ما عندكمش البلاتو هذا اش تعملوا؟ تجيو تاخذوا اكا البصله هذيك اللي قصيناها، نحطوها من اللوطه ونرشقوا فيها زوز سفافد لوح. نحطوا زوز مش وحده، خاطر وحده ما تشدش l'équilibre وحدها، كي مش كيما هذيا شاده في البلاتو. نحطوا زوز ونبداو نحطوا في الدجاج كيما شفتوني حطيته هنايا، ونرصوه مليح مليح مليح. وكان عندكم طرف دجاج صغير ولا حاجة احشيوه في الوسط غاديكا، مش مشكل راه. ومن بعد نكملوا نحطوا فوقه الفاح اللي قعد لنا في ال bol، ونحطوا بقية البصله ونحطوه باش يطيب. بالنسبة لل four، انا سخنته بالمسبق على 350 درجه فahrenheit، 180 درجه سلسيوس. بعد ما يسخن، سخنوه قبل، بعد ما يسخن دخلت الشاورما متاعي. بالنسبة لي انا خذالي ساعة ونص total، اما انتم اش تعملوا؟ كل نص ساعة يلزمكم تجيو تاخذوا فوشه، وكالصوص اللي باش تهبط من اللوطه انتم تهزوها بالفوشه تدهنوا بها الدجاج باش يقعد لكم بنين و juicy. مادام هذاك قاعد يطيب، باش نعملوا مع بعضنا les accompagnements. باش نحب نوريكم سلطة هوني بنينه، نودكم ولا نشهيكم. هذه ملي عملتها المرة الاولى قعدت نعمل فيها ديما، خاطر بنينه على، ومش كان للشاورما، راه نحطها في كل شيء، vraiment كل شيء في الدار، اي حاجة ناكلها نحطها فيها، بنينه ياسر. جربوها وقولوا لي. نجيو ناخذوا بصله حمراء، ماذا بيا البصله هذه الحمراء مش حتى نوع اخر، نقصوها جيدة فينو على الاخر كيما قاعدين تشوفوا هنا. هذيك نحطوها في bol، باش نقصوا معاها une bonne poignée كيا نتاع persil. ال persil ماذا بيا تقصوه جيد قد ما تنجموا. فوق هذاك باش نعصروا نص قارصه. القارص مهم في ال recette هذيا، ما تنحيوش، حتى في الدجاج راهو مهم، خاطر هو باش يخلينا الدجاج نتاعنا طري. Donc هوني كيما شفتوا عملت نص قارصه وبالطبيعه زيت زيتونه. تو بالنسبة للفاح، هوني باش نستعمل سماق، اللي انا ان شاء الله نكون نقول فيه بالقدا، خاطر هما يقولوا سماق اما يتكتب سماق بالقاف في الاخر. المهم تو نخلي لكم ال lien نتاعو وتنكتب لكم اسمه في les ingrédients. سماق وعليه شوية ملح وباش نغطيوه. ما تنساوش تخلطوه مليح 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 مليح، نحب الزيت وكالقارص والدنيا كل تدخل في بعضها مليح، ومن بعد نغطيوه ونحطوه في الفريجيدير مادامنا باش نكملوا بقية الحاجات اللي باش نحضروه. انا هنا حملت فريت، قلينا فريت كالعادة normal، يعني ما فيه حتى شيء. حضرنا sauce à l'ail، حضرنا هريسه، حمص، وحضرنا البيتا. بالنسبة لل recette هذه، تبعوا les étapes اللي عملتهم انا. ابداو بالدجاج نتاعكم، دوبا تحطوا الدجاج اعملوا السلطة نتاعكم، الوقت باش يجيكم قد قد. حضروا السلطه، حضروا les sauces، حضروا الفريت، قليوا الفريت نتاعكم، تجيو قد قد مع الدجاج، تخرجوه قدره ربي تجيكم بنه عالميه. Donc انا le temps عملت البطاطا نتاعي، الدجاج عيط لي، مشيت طليت عليه لقيته ناقص شوية بركه، juste هكا 15 minutes. كيما تشوفوا فيه ماهوش غامق، مازال ما غماقش، يلزمو يغماق بالقدا. باهي، وكان عندكم bien sûr thermomètre نتاع اللحم استعملوا، هذيك احسن حاجه، انا ديما نستعمل الترمومتر. هوني ازرو ريتوه ما بنو، البصله الفوقانيه محروقة شويه، ما فيها باس، القشرة هذيك باش نحيوها. والدجاج نودكم ولا نشهيكم، هاني باش نقص لكم من داخل باش نوريكم البنه. قبل كل شيء حبيت juste نفسر لكم حاجة par rapport للخبز. راهو فما عباد ياخذوا البيتا ال normale ويحاولوا يعملوا بها الشاورما وتجيهم خشينه هكا ولا درا كيفاش. راهو فما زوز انواع نتاع بيتا، فما ال pita bread ال normale وفما هذيك الجيدة اسمها thin pita. Pita جيده، تحلوها في الوسط على خاطر ال partie الدخلانيه هذيك تبدا حرشه، تحط عليها ال sauce à l'ail وتحط عليها الحاجات اللي انت باش تحطهم، تكبش فيها. كي تجي تعملها من ال partie البرانيه تحسك الصوص والدنيا كل تبدا هابطه، انت تقدم منه والشيء يبدا هابط من اللوطه. باهي، donc انا هنا حطيت sauce à l'ail، هريسه obligatoire، مادامك تونسي لازمك تعمل هريسه، sinon ما عادش كاسكروت. حطيت بطاطا فريت، حطيت ال pickles. اجا نقصوا مع بعضنا الدجاج ونوريكم البنه، juicy على الاخر من داخل طري. و le secret باش ما يطلع لكمش شايح انكم لازمكمش تستعملوا صدر الدجاج، هذاك علاش نستعملوا الفخذ. Dark meat هو احسن حاجة بالنسبة لل recette هذا. اغزروا يقعد ديما طري و juicy. وكا الصوص هذيك اللي اللوطه رانا باش نستحقوها في الخبز، وتنوريكم كيفاش. بعد ما نلفوا الساندويتش نتاعنا نجيو بالفوشه ندهنوا اكا الصوص هذيك من الشيرات الكل، وهذا اللي باش يعمل لنا ال crispy شاورما. كان تحبوش crispy شاورما vous n'êtes pas obligés، اما هذيا تعطيه بنه مش normale. ايجا نسمع مع بعض. يامي على البنة، ساندويتش شاورما توا نودكم ولا نشهيك. ناقص كان جازوزة كيما نعرف انا. احنا خدينا جازوزة متاع تركيا، انا ولاد خدينا حاجة تشبه الكوكا وراجلي خذا مانجو. نودكم ولا نشهيكم. الفيديو متاع اليوم وفات. امان ما تنساوش تخليولي thumbs up، ما تنساوش تخليوني commentaire مزيان كيفكم كان جربتوا ال recette. امان نحبكم ترجعوا لي في les commentaires وتقولوا لي شعملتوا في البنة وقديش دختوا من البنة، وان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي.